الأيام. شوفي بعدها استخدمتها ما شاء الله تبارك الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا رب لك الحمد. انقطعت نهائيا عني وعن عيالي. كان حتى عند عيالي في كل غرفة الجهاز إذا تعرفونه حق البخار، قسما بالله ما غير أعطي ذا وأعطي ذا، لدرجة إن الدكتور حقهم إذا كان تعرفونه إسماعيل رسلان، هذا حنا مقاولينه أسبوعيا وإحنا عنده. تخيلتوا دق علينا قبل فترة، دق على زوجي قال وينكم وكذا، قال لا زوجي والله الحمد لله العيال تحسنوا، قال إيه أكيد من خلطاتك، قسما بالله. وفعلا يعني تجربة الشمر وبذرة الشبت تقطع الحساسية نهائيا إيش ما كانت. والكحة الله يكرمكم، البلغم، القولون، يعني سبحان الله. هذه الخلطة أنا مسميتها الخلطة السحرية، ما غير. إذا رحت مستشفى في الانتظار علمت الناس فيها. واليوم زي ما قلت لكم بالصيدلية والله العظيم رحمت الشايب اللي بيدفع 1800 ريال وبنته وزوجته الظاهر هم اللي تعبانين. قسما بالله تقطعها بإذن الواحد الأحد، إنك ما تشوفين دكتور حساسية. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. يعني خلطة أنا أعطيها الدرجة الأولى في كل داء، يعني من جد زي ما ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم لكل داء إلا الموت. يعني والله حتى كان فيني شقيقة في راسي راحت، قلت لما أسجد راسي يعورني زي الهوا براسي. صرت خلاص يومي اليوم اللي ما أنسى ويجيني شيء صداع أقول يا الله توهمت من كثر مني. فتلاقيني خليتها لازم قبل ما ننام كلنا نصلح براد كامل ونشربه كلنا قبل النوم، لازم وضروري.